السلام عليكم الحباب، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير، امور مزيان، الحمد لله والشكر لله. اليوم عندي معكم واحد العصير كيجي رائع. انا ما غادي نبدا لكم بعدا بخيزو، راني درت ليه نص سلقه. اولا ما عمرني سلقت خيزو، معليش اليوم قلت غادي نسلق هاد خيزو هذا، انا غادي نجرب. كنديرو خضر دانون، كيف ما شفتوا ما عمرني درت دانون، ولكن معليش اليوم قلت لكم انا راه عندي واحد التجربة معكم اليوم، ماشي مشكل. هنا عندي الليمون tranche، عندي حامضه tranche كيف ما شفتوا، وهنا عندي التفاح خليته بالقشور ديالو، عندي البنان، بنانه تفاحة او جوج تفاحات او جوج ليم، جوج بنانات وجوج تفاحات، كل واحد كيلعب على حسب المقادير. وهذا كيف ما شفتوا راه على الماء على حسب سميتها، والحلاوه كتبقى حسب كل واحد شنو، يا العسل يا السكر يا بلاش يا ماشي مشكل. هنا غادي نلوح كيف ما شفتوا خيزو، ليمون، وغادي نزيد عليها التفاح. هنا وغادي نزيد هاد الحكيك ديال دانون كيف ما شفتوا. المهم حك ديال دانون يكون منسم. وغادي نزيد واحد شوية ديال الماء، ما غاديش نقوي الماء ولكن على حسب حتى نطحن. ومن بعد غادي نزيد الحباب هاد الحامضه اللي منقيه ومحيد لها العظم، ونزيد هاد الليمونات تا هما اللي باقيين. غادي نطحن بشوية بشوية وغادي نرجع ان شاء الله معكم. غادي نطحن ونرجع معكم. وهذا هو السائل ديالي، لا اله الا الله. وهذا هو العصير ديالي اللي شاركت معكم كيف ما شفتوا. هذا اللي شوية كيكون سائل شوية مرخوف، وهذا كيكون خاتر شوية. المهم على حسب كل واحد اشنو اللي كيبغي. ها هي كتجربه، شفتي هذا هو السائل شوية كيكون مرخوف شوية، شفتي. وهذا كيكون خاتر، شفتي كيفاش كيكون. وصدقوني راه غادي يجيكم رائع. وراني ما صفيتوش، خليته بحال هكاك وراه كيجي رائع. علاش؟ حيت كاين راكم عارفين هذاك دانون المنسم، يعني فيه كل شيء زوين. وهادوك المقادير اللي شاركت معكم راه عطاوني الحباب جوج ديال الكيسان، ها هما شفتوا هذا السائل وهذا الخاتر شوية كيكون خاتر شوية. وهنا كنقول لكم بصحتكم وراحتكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. باي.